الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأصل توبة. اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يرجو السلام. حينا ربنا تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا سند ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه صلى الله على محمد وعلى آل محمد. صلى الله على محمد وعلى آل محمد. صلى الله على وعلى آل محمد. صلى الله على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وآل بيت وأزواج محمد وذريات محمد. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين.